فك باب القفص خلينا اشم نسمات، ومثل باقي الطيور اتحرر والعب. ساجن بقفصكم شنه ذنب وليش لا تقل على صوته وبالعزف معجب. ترى ما جاي اغرد بالقفص والله، من ضيم العلي بالقفص جاي انحف. ربك من خلقني طير على الاغصان، ما خالقني بقفاصة خشب انذب. هواي جاي نشوف الوادم، هاي وادمنا كذا تربينها بلبل وذبتها بالقفص. يا بليش والله على مود يغرد. زين انت تستفاد من تغريدته، اما تبقى تعال طبعا هو شنو ذنبه؟ يقول اطلق سراح الاشياء التي تحبها، ان كانت لك ستعود، وان لم تعد فهي لم تكن لك منذ البدايه. طيب روح الله يا محمد وعلي. زين هسه هذا البلبل على سبيل المثال، هذا البلبل لو كان له رغبه بينا من نطيره ما يطير، كان ظلوا وياي لو له رغبه.